gets me every time. السلام عليكم. النهارده هنبدأ فيديو جديد. هنبدأ فيديو أصوات مغنيين المهرجانات بدون فلاتر. تمام، بس قبل ما نبدأ اللي لسه مشتركش في القناة ينزل يشترك، فعل زر الجرس ويضغط لايك، وروحوا تابعونا على الانستجرام اسمي حتاتا55، وهتلاقوا الرابط في أول كومنت وفي الديسكريبشن. روحوا هتلاقوا الصفحة. تمام، روحوا اعملوا فولو. خليك مع الفيديو. أول واحد حمو بيكا تحت تأثير الفلتر. بس ثانية واحدة كده، هركب بس السماعة عشان الصوت يبقى واضح وأقدر أقيم. التقييم هيبقى من أول 5 عشان مفيش حد تحت 5. تمام، 5 6 7 8 9 10. تمام، فثانية هنشغل الفيديو بتاع حمو بيكا تحت تأثير الفلتر. معلش، ثانية واحدة بس. قلبك ضعيف قوي جايلك وقلبي رنين. الليلة ده بركان ساير لبني سويف تمام، بدون تأثير الفلتر بقى. ربي الكل ميزنا بميزة. ربي الكل ميزنا بميزة. قول له عدنا بقى. ربي الكل ميزنا بميزة. الرجولة والنفس عزيزة. عشان مشرف أرض الجيزة. عالمي الطابق إسلام سنوفة. يا صوت عامل كده يعني. صوت حمو بيكا هديله 6/10. لو انتوا قيموا برضو الناس اكتبوا لي مثلا حمو بيكا كذا، حمو بيكا مثلا 6، حمو بيكا كذا، والناس اللي بعده برضو قيموهم في التعليقات. تمام، خليكم مع اللي بعده. التاني معانا هيبقى حسن شاكوش. سامعين الأغاني اهي شغال في بره. حسن شاكوش تحت تأثير الفلتر. ثانية، تحت تأثير الفلتر. عدت الأوقات وعمرنا ضاع الفاضي، جوا مني جراح ومش مرتاح ومش راضي. كل ما افرح يوم ما الاقي هموم تحزني، مين في وقت الضيق كل صديق يشيل عني، مين في وقت الضيق كل صديق. مش كده، بدون تأثير الفلتر بقى. بنت الجيران شغلانة عليا، وانا في المكان في خلق حواليا، وتجيني تلاقيني لسه بخيري، مش هتبقي لغيري. ايوه انا غيري مفيش. حسن شاكوش هنديله 8/10. وصوته مش وحش أوي يعني، شبه حمو بيكا وصوته يعني، بس بالفلتر برضه حلو. فخليكم مع اللي بعده ونخش على اللي بعده. هو حسن برنس تحت تأثير الفلتر.
ايفون 11 برو ماكس. دنيا بقرنها نحال حتى ميزانها اختال. ده الصاحب صاحب صاحبه باعه برخص. عشنا ما بين ذئاب ينهشوا من الرقاب. ده الحوت يابا قل مقامه لما طلع من البحر. قلبي تمام بدون تأثير فلتر بقى. حبيب قلبي قديرة. دنيا المشاكل عاوزة الفاجر. أيوة أنا سافر يا عيال خسيسة. حسن شاكوش حسن شاكوش هنديله حسن البرنس هنديله 8/10 برضه. صوته شبه حسن شاكوش يعني ما شوية صغيرين بس. تمام خليكم على اللي بعده هو نور التوت تحت تأثير الفلتر اهو. ثانية لحظة ثانية واحدة. ثانية بس. اهو ايوه انا التلفانة من خربان تلاشوني. لا ماليش عنوان في اي مكان تقابلوني. يلا بالسلامات مفيش اخوات وفرقوني. بكرة تيجي وانطركوا اصل مسيركوا تحتاجوني. بدون تأثير الفلتر بقى. ثانية اهو. قلبي كله هوان مفيش لجرح دوام. بيا ما تتقارنوش انا فوق المستوى. عقلي انا متلوف وانتهيت يا خروف. هو انا ليه مش شايفك مع اني بشوف؟ نبض قلبي خلاص وقف الاحساس. اصله يا ما تخاف من اعز الناس مش هيخاف على غير. انا اسف انا كملت بس على الدور بس. انا نور التوت تحت تأثير الفلتر نديله 9/10 تحت تأثير الفلتر 9/10. تمام خليكم على اللي بعده ونخش على اللي بعده. معلش انا طولت عليكم. نخش على اللي بعده اللي هو على الدورة تحت تأثير الفلتر اهو. على اي رجولة وماشيها على كل الناس بالفعل ومش بالقولة. هتبقى وسط الخلياسة لما انا تتكلم بس خش بقى بدون تأثير الفلتر. الاوض مقفولة روحي ماتوا. قبل ما نكمل انا بسمع هنا كل حاجة. محدش يقول انت بتسمعش حتى اسمه. مش عارف هي توصل ولا لا بس اشوف.
سامعين؟ شغال هنا مش شغال. هنشغل بقى من الأول عشان مش مسمعتوش. عشت مش مقبولة من جوايا أنا مكبوت. اصحى كله كلام ما شفت تمام يقدرني. اللي بعت زمان تعيش ندمانة تخسرني. لا صوت جامد 9/10 على قدره 9/10 هو يستاهل الصراحة. خليكم معانا. وبكده كل اللي معانا خلصوا. ثانية واحدة. كل اللي معانا خلصوا. لو عايزين نعمل الجزء التاني هنجيب سامر المدني وشوية مغنيين مهرجانات تانيين وهنعملهم تحت تأثير فلتر. وصلوا الفيديو ده 10 لايكات تمام. ولسنا بس قليل جدا على 100 مشترك وبشكركم جدا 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 اننا وصلنا 80 مشترك في اقل من اسبوعين تمام. ودي كده نهاية الفيديو النهاردة. كله يكتب تعليقات حلوة تحت وهقولها في الفيديو الجاي تمام. وكله يكتب برضو التقييم بتاع المغنيين اللي انا قلتهم. كل واحد يقيم وجهة نظره تمام. ودي كده نهاية الفيديو النهاردة. متنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس واللايك. شوفوا الفيديو الجاي. نسيت معلش في اول فيديو. اشوفكم الفيديو الجاي. سلام.